www.com بين ايديكم نحاكيكم، نطب عليكم بالكسرات، نغتصب نساءكم بالنعال، نقتل شهداكم. يبا شي اكيد المتحدث المتكلم الرافع المايك، نياتكم البارون الليم البطل، صامتكم بالنعال مدري بالسطل، نتنا كانوا اخواتكم بالاسطبل. يا بعد دقات عيري ودراقي، وهذا المايك لعيون الزلزال، الدير ابو يعقوب الطيازة ولد الطيازة، رشاش وصاروخ الديري. تعال لك الطيز الاول رشاش الديري، انت كلك طيز وخاروف، صافتك بعير للطوف، قافك سختك بالشاطوف. ها اي والله شاطوف، ادفع الطيز امك السيوف، تاج راسك ونياك خواتك ابن المعيوف. اليوم انزل اغتصاب خواتك واسوي لك اجمل معروف. تعال انت الطيز الثاني صاروخ الديري، والله ماني ناسيك ولا قواد، انت كلك فرخ وخاروف، وحتى شد ما تعرف تشد وتصعد على المايكات وتجعر. اخ الله بلاوي، ولك كل يوم اعلمك الشد والربط على اصوله، كان اختك المخبوله، امك تصيح يا ولي هذا عيار البارون شطوله، اشردكم ها وبالكم تطلعوا له. ولك قحاب انتوا اندقيتوا بينا تدرون الفكه بهالسهوله. اي والله العظيم. اخ الله بلاوي، تنيجون بالحاوي، اخواتكم يتنيجون ويا على الجوال الهواوي. يلا دي حيوانات تبلعوا لا ترجعوا، دويسات ماتكم بيد الشلح. دي حيوانات.